حافظ عليها تلاقيها. حذروا فذروا، هنروح فين النهاردة في شم النسيم؟ هنروح جنينة عشان نجمع صحابنا وقريبنا واخواتنا وولادنا يلعبوا. طب ايه رأيكم نتجمع برضو كلنا بس ناخد مركب ونستمتع بفسحة جميلة في النيل؟ الله، دي هتكون حاجة جميلة قوي. النيل ده ألهم الشعراء بأجمل المعاني وألفوا عنه قصايد وأغنيات. انتوا عارفين ان الست أم كلثوم كان ليها أغاني عن النيل زي أغنية النيل وأغنية سلاما شباب النيل، وشادية غنت على شط النيل تحلى المواويل، وغيرهم كتير. فعلا دي هتبقى رحلة جميلة قوي النهاردة. ايه رأيكم؟ عايزين نلعب لعبة الكلمات؟ هقول كلمة وشوفوا اخر حرف وحد يكمل بعد. طيب انا هبدأ بأول كلمة نهر. اخر حرف في كلمة نهر ريه. ربيع. عين عمل. لام لعب. به بطل. بطل لون. لون نون نيل. برضو وصلنا لكلمة نيل. الله على النيل وجماله، على شرط نحافظ عليه وما نرميش أي مخلفات فيه عشان دايماً يبقى جميل، وكمان نحافظ على كل نقطة مية ونرشد استخدامها. حافظ عليها تلاقيها.